وكيبدا يضحك. وصراحه انا ما بقيتش عارفه كيفاش نتصرف معاه. جاوبيني الله يسلمك من كل شر. اولا العزيزه ديالي، هذا الراجل زوين بعد داكشي اللي كاين قالوا لك، شرح ملح سلمني نضيف اسلمك نضيف. احترمت اختي، هذا ماشي غضيضير، هذا ما غداش، هذا قال لك اش كاين. بنت الناس، هزي معايا دوير الزمان باش نبني الدار الزينه تسكني فيها انتي، والاخرى القديمه غادي يعاود يصلحها باش يسكن فيها الاخرى. نقول لك اش غيوقع. وما الحياة إلا مرة واحدة. ارتقي بنفسك، بحياتك، بجمالك، وتذكري أنك مميزة، أنت كيفما كنت مميزة. اهلا وسهلا، اهلا بالعزيزات الغاليات. كنتمنى من العلي القدير ان هذه الحلقه تلقاكم وانتم في اتم صحه ان شاء الله، وانتن متالقات. وكنتمنى من العلي القدير ان جميع حلقاتي تلقاكم وانتم في واحد النفسيه اللي مستقره ان شاء الله، وانكم دائما تكونوا من حسن لاحسن. كنشكركم بزاف بزاف الاستجابه لي انايا، واللي طلبت منكم انكم ديروا لايكات. شكرا بزاف شكرا بزاف شكرا بزاف، لان اللايكات ما شاء الله طلعوا بزاف، لا في الفيديو ديال البارح لا في الفيديو ديال البارح. وهذا ان كان يدل على شيء فانما يدل على المحبه الخالصه اللي كتكنوها ليا، وانا بدوري اكنها لكن عزيزاتي. شكرا بزاف بزاف. لايكات ما هي الا تعبير عن الشكر ليا، ما هي الا تعبير عن الحب، عن موده، عن تقدير مجهود نقي وزوين ومحتوى هادف اللي بغينا نشوفوه وبغينا نشوفوه بحاله في اليوتيوب المغربي. للاسف واللي يعني قليل بزاف، ماشي ما كاينش، لا كاينين تبارك الله ما شاء الله قنوات زوينه من مغاربيات، ماشي غير مغربيات، مغاربيات تبارك الله، ومن عند عربيات اللي زوين. فبغينا دائما نكونوا في هذا الاتجاه ديال اننا ندعموا القنوات الهادفه. غنقول لك مرحبا بك مره اخرى معايا. وغادي نقول لك بان الحلقه ديال اليوم هي مخصصه للاجابه على مجموعه من التساؤلات. في هذاك الوسط ديال دوك التساؤلات كاينين مواضيع اجتماعيه جد مهمه كتنفعنا في حياتنا اليوميه وفي حياتنا على المدى البعيد ايضا. غنقول لك مرحبا بك، تفضلي معايا. اكيد ان الحلقه فيها شقين عاوتاني، واحد الحليوه من داك الشرفيع زوينه وليداتك غادي ياكلوها وحتى انتيا معاهم، وانا شخصيا غنهرس هذاك الريجيم اليوم وغناكل. اختي ما نكذبش عليك، غنجيكم فاس، ما كاينش داكشي المكتوب، لا انا دايره الريجيم دائما. لا اختي ديك الحليوه غناكلها لانها كتحمقني وكتعجبني، ما نقدرش انني نرطيها. وفي نفس الوقت نهضروا على موضوع الاسئله اللي طرحتوه نتوما العزيزات ديالي. يلا بسم الله. وما تنسيش دائما ديري لايك ديري لايك ديري لايك. لايك هي اللي كتخلي الفيديو يطلع، الا ما درتيش لايك الفيديو كيبقى في البلاصه ديالو. بسم الله. غادي نبداو البنات بالسؤال الاول، واللي كتقول فيه الاخت اختي ماجده: انا وليت مريضه من جهه الناس والعائله، ملي كنتجمعوا كنحس ما كيتسوق ليا حتى شي واحد وما كيسولوش فيا، واخا كنسول بغيت نقطع ولكن خايفه من الله. وثاني مشكله ملي كنكونوا مجموعين مع العيالات، كل وحده كتبقى تقول انا كندير لاصال، والاخرى كتبقى تقول انا درت البيرمي، وكل وحده باش كتبان عليا. وكنجي مريضه للدار مع العلم زوجي رافض انني ندير لاصال وندير البيرمي، وهذا الشيء زايدني. شي حل الله يرحم ميمتك. وانتم العيالات ديروا لايك حيت فعلا بغيت. المهم لقيت 75 اخت اللي دايرين ليها لايك، يعني انهم حتى هما نفس السؤال يثيرهم. وبنتي هذا السؤال فيه بزاف ديال كما كنقولوا ديال الاقسام. كاين القسم الاول اللي خاص بك انت وراجلك والقناعات ديالو، داكشي اللي باغي وداكشي اللي ما باغيش. القسم الثاني بالنفسيه ديالك وانت كيفاش كتشوفي الامور. والقسم الثالث هو علاقاتك الاجتماعيه مع هاد الناس وطبيعه هاد الناس كيفاش دايرين. غنبدا لك بالحاجه اللي ممكن انك تغيري من هاد الشيء كامل، هي راسك بعدا انت الاولى. غنهضر لك على الشق اللي قلتي بانني انا واحد الانسانه اللي مرضوني الناس. شكون مرضك؟ الناس عايشين حياتهم. شكون اللي مريض؟ انت. الناس كياكلوا ويشربوا، شكون اللي مقطع؟ انت. الناس كينعسوا وكيرتاحوا، شكون اللي ما كينعس ما كيشوفوا؟ انت. اذا الضرر كله جرى انتيا، ماشي من عند واحد، لا من عند الناس كاملين. هاد الناس كياكلوك كيشربوك تيهزوك تيحطوك، تيجيو يمدوا لك مره واحد شي الفلوس باش تدوري براسك، غتقولي لي لا ما علينا. يعني هاد العلاقه اللي داخله فيها انتيا هي علاقه ما كتسواش بصله بهذا المعنى. هاد الناس هادو اللي كنشوف بانني انا كنجمع طاقه سلبيه منهم، انا غنسد عليهم. هذيك القضيه اللي قلتي انا خايفه من الله، خافي من الله بعدا في نفسك انتيا. اتقي الله في نفسك بعدا، اتقي الله في النفس ديالك المدمره، اتقي الله في نفسك وليتي كتخبطي في كل شيء دابا تجمعوا عليك كاملين. اول
اول عقده غنحيدها من هذاك الحبل ديالي المعقود انا هي الناس بعدا ما كتسوقش ليهم. يهضروا معايا لا يهضر باباهم من عندي بعدا، انا اللي ما بغاش يهضر لا يهضروا من عندي انا، من هنا حتى لا فان دو موند ما يهضروش معايا، ما زايديني والو. علاش؟ حيت الناس خلقوا باش يتعاونوا ويقولوا كلمه طيبه ويقولوا يكون مزيان مع بعضياتهم. فاش كيولي العكس تما كنوقف انا متحكمه في العلاقات، خاصني نكون انا كنتحكم في العلاقات. كيبان لي تما داكشي ماشي هو هذاك، ما غاديش حتى لشي بلاصه، كنحبس. باش كنحبس؟ بطريقه ذكيه، بمعنى ما كنقطعش الارحام. مره كنسول والنيه ديالي انا دايره في راسي بانني ما بغيتش نقطع، صافي. كنسول بنادم سد، صافي لحت ليه الكره، هو دبر راسو. سولت وما سولش، درت صلاه الرحم هما ما داروهاش، صافي الكره بقات عندهم هما اللي قطعوا ماشي انا، صافي سالينا. هذه اول شيء باش تطمئني بعدا. ثاني شيء غندوزو دابا لعلاقتك مع راجلك، لانها كتهمني اكثر من هذاك الشيء اللي قلتي. راجلك انت عارفه بانه ما موافقش على الصال وما موافقش على البيرمي. واش العيالات اللي ما كيمشوش لاصال وما كيدوزوش البيرمي كيموتوا؟ لا، ما كيموتوش، ولكن حنا بغينا اننا نطوروا من نفسنا. راجلك ما خلاكش تمشي لاصال، ولكن خلاك تفرجي في اليوتيوب، وخير دليل على ذلك انك تفرجي فيا. علاش ما ديريش لاصال في اليوتيوب؟ ولا نتيا بغيتي تباني على الناس بانني حكانه بحالي بحالكم؟ ممكن انني نجاوب الجواب اللي غادي يخلينا عندي قيمه قدام هاد الناس. شنو هو؟ اختي انا راجلي ما خلانيش نمشي لاصال، ما كرهتش لا اله الا الله، ولكن هو هكاك تفكيرو داير. انا كندير لاصال في داري اختي، كنشد واحد لاشين كنديرها، كنلعب حتى كنشبع وتنسالي، صافي وشريت دماغي اختي. منها مهليه في راسي، منها ما جبتش صداع مع مول الدار. راه تبارك الله شحال من حاجه زوينه فيه، ما غنجيش لهادي ونشدها. اش درتي لهم دابا نتيا؟ الا كانوا هما كيقصدوا انهم يمرضوك، لان هادشي انت اللي فهمتي قلتي هما تيقصدوا يفقسوني، رغم انني انا الا غتلقاي وحده في شحال اللي كتفكر بهذا التفكير المريض. اما قضيه لاصال وقضيه راه كل واحد كيدير داكشي اللي بغا. المهم ما علينا، ها هو موضوع لاصال تحل. ياك بغيتي انت ديري الرياضه، ها الرياضه غادي ديرها في الدار. بغيتي شي حاجه اخرى قوليها لي يا حبيبه في الكومونتير باش نفهم. نجيو دابا البيرمي الحبيبه ديالي. بزاف تاع الرجال تيقول لك انا المراه ما تدوزش البيرمي باش ما تحلش عينيها، باش ما تصرش العيالات اللي كيسوقوا الطوموبيلات ماشي مزيانات زيد. هادشي راه بدا كيمشي دابا مؤخرا. ولكن الطريقه باش كتهضري مع راجلك باش تقنعيه بالبيرمي اشنو هي؟ واش كتقولي ليه انا بغيت ندوز البيرمي حيت فلانه دوزاتو، ولا انا باغا ندوز البيرمي باش نعاونك ونهز معاك نص تاع المسؤوليه، ندي الدراري نجيبهم، نتعلم انني نمشي لبلايص نتقدى الا كنتي انت مشغول، لا قدر الله شي واحد مرض في الدراري وانت كنتي بعيد غنمشي نهز الطوموبيل، لا قدر الله انت طحتي كيفاش غادي ندير تنهزك، لا قدر الله انت فشي بلاصه وحلتي فيها خسرت لك طوموبيلتك نقدر نجي انا عندك. هذه الطريقه باش كنهضروا. علاش؟ لان الرجل راه عنده عقل، راه ماشي دري صغير غادي تلعبي معاه وديري معاه داكشي تاع بزز، راكي تهضري مع راجل. فبالتالي خاصك تقولي ليه شي حاجه اللي كتقنعو وكتخليه كيقول بان هاد السيده عندها العقل باش كتفكر. هاد الهضره ما يتقبلهاش منك في الاول، ولكن هو في راسو كيلقى بان الهضره اللي قلتي ليه منطقيه، كيدوز شويه عاوتاني كيفكر، كتعاودي تعاوديها ليه ثاني، وهكذا دوالك حتى كيقتنع. غيجي واحد النهار كيقتنع. علاش؟ اولا انت ما بززتيش، ثانيا انت فهمتيه انك ما بغيتيش تعاندي مع العيالات حيت هما دوزوا البيرمي. غادي يفهمك ماشي بغيتي تشدي البيرمي باش تحطيه في الماريو، لا، انا بغيت ندير البيرمي باش نكون انا ايجابيه في حياتي، نعاون في حياتي. ثالثا كيعرف بان الهضره اللي قلتي ليه راه بصح كاينه، حيت هذا الزمان هذا المراه خصها تتعاون مع الراجل في كل شيء. كما كنقولوا الراجل تيكون غرقان في الخدمه، كيفاش غيدير؟ واش يجي يتجارى؟ لا قدر الله شي حاجه طرات فجاه، المراه عندها البيرمي كتقدر تصوفي راسها. كناخذوا البيرمي ماشي باش نبانوا على الناس، ولكن باش نصوفيو راسنا. الناس ديما تنقولها لكم، الناس في كل الاحوال عندهم حياتهم وانت عندك حياتك. العزيزه ديالي منين غتبداي من راسك نتيا. غتجلسي مع راسك، غتهلاي في راسك، غتاكلي مزيان وتشربي مزيان وتشوفي غير الاشياء الزوينه. لاصال بغيتي ديريها في اليوتيوب. البيرمي دقه مع الراجل. تلاقيت مع العيالات ما كنفرضش راسي عليهم، صافي انا كنجلس جمعوا. ومثلا انا فاش لحت الهضره تقبلوها وتواصلوا معايا مرحبا، ما تواصلوش معايا اذا ما كايناش كيمياء بيناتنا، ما كاينش توافق بيناتنا. ربما انهم ما عندهم عقد نفسيه ولا مرض ولا مسمومين، ولا انا ساغادر هذا المجمع ما نجلسش فيه، غنبعد نمشي للمناسبه، ولكن نجلس بوحدي دوز المناسبه بخير وعلى خير، خرج في حالاتي. واش كاين شي حاجه سهله من هاد الحلول اللي عطيتك؟ والله ما تلقاي سهل من هادشي اللي قلت لك. وتبعي هاد الخطوات ومن بعد رد عليا الخبر.
السؤال الثاني، اختي ماجده ما كنقدرش نقول لا. مثلا الا بغات جارتي تخرج وكتعيط لي كنمشي معاها واخا انا ما عندي ما ندير في ديك البلاصه. ثاني سؤال، ما كنقدرش ندافع على راسي، وهذا الشيء دائما كيوقع لي مع الاسف. كنتحرج وكنجي للدار وكنبدا في جلد الذات علاش وعلاش. ثالث سؤال، انا حساسه بزاف، الا شد شي واحد حرجني ممكن انني نبدا نبكي وما نبقاش نمشي للجهه ديال ديك البلاصه. الا قلت لك اختي البنات اللي كيوقعوا ليا غادي تقولي طبيب نفساني. لا اختي، لا عادي، كاين شخصيات تختلف، كاين الشخصيه الحساسه، كاين الشخصيه القويه، كاين الشخصيه المتوسطه، كل واحد وكيفاش داير. انا غادي نبدا لك بالسؤال الاول واللي هو شامل هذه الشخصيه ديالك، لانك انت فاش هضرتي معايا قلتي لي ما كنقدرش نقول لا. الناس اللي ما تيقدروش يقولوا لا عندهم مشكل في هذا الشيء كامل اللي قلتي. يعني منين جايه لا سورس من هذيك لا، ونيت نقولوا لا راه ماشي بشرط انني نقول لا بواحد الطريقه خايبه. قلتي لي بانني انا كنخرج لشي بلاصه واخا انا ما باغياهاش مع شي جارتي كنمشي معاها. حنا الا جات عندي شي صاحبتي وقالت لي يلاه لديك البلاصه واخا انا ما غاديش كنمشي على قبلها عادي. انا شخصيا تجي عندي صاحبتي تقول لي نمشيو لهذيك البلاصه ما عندي ما ندير فيها، انا بغيت نمشي غير مع صاحبتي كنمشي. هذا مشكل؟ هذا ماشي مشكل. خاصك تصحي السؤال وتقولي لي انا ما باغيتش نمشي لهذيك البلاصه، انا ما باغاش هذيك البلاصه نمشي ليها، لا ما بغيتهاش وما نقدرش نقول لا. غنقول لك دابا فهمتك. لحقاش كنمشيو لشي بلايص واخا حنا ما باغيينهمش على قبل الناس العزاز، صحاباتنا، وليداتنا، عائلاتنا، كتمشي على قبلهم وما فيها حتى مشكل. علاش؟ عادي جدا. لكن انا تنكون مقتنعه انني بغيت نمشي نقضي داك الغرض او الروندي داك السيرفيس لهذيك الانسانه. هذه اول شيء. ثاني شيء بالنسبه للدفاع عن النفس، راه مساله تعود. راه نهار غتقولي في الاول، واحد نهار غادي تحبسي وغادي يقول لك بنادم شي حاجه وتقول لها دابا اش الطريقه باش كتهضري معايا؟ اسمحي لي ما تهضريش معايا بهذه الطريقه، شوفي لها في عينيها اش غيوقع. هي كتشوف لك في عينيك وتتقول لك حاجه خايبه، اش غيوقع انت الا شفتي لها في عينيها وجاوبتيها؟ لا اسمحي لي ما تهضريش معايا بهذه الطريقه. اش هادشي كتقولي اصلا؟ ما عجبنيش هاد الهضره اللي كتقولي وما عجبنيش الطريقه باش هضرتي معايا. وقيله انا وياك ما نصلحوش بعضياتنا، الله يعاون صافي السلام عليكم ساليت انا وياك. واش هادو جمل فيهم سبان فيهم معياب؟ ما فيهم والو. ولكن انا وقفت بنادم عند حدو كما كنقول. لكن الا ما درتيهاش اول مره ما عمرك ما غديرها. كما تنقولوا البديه هي اللي قاصحه. بداي في الاول، وقفي الانسان عند حدو وجربي شحال غتجيك سهله. بالنسبه لجلد الذات راه كلشي كيوقع لينا. حتى انا شحال مره كنمشيو تتقال لنا الحاجه ما كنفهموهاش، او انا كنسكتوا على وجه شي حد، او شي مرات كتنزل عليك هذيك داك الغباء الفجائي. كلشي عادي. هذا الانسان طبيعته هكا دايره. ما تكبريش الموضوع وترد راسك بانك انسانه لا في كاع لي ديفو. البلاصه اللي بغيت نمشي لها غنمشي، البلاصه اللي ما بغيتش لها سمحي لي عندي واحد الغرض ما نقدرش نمشي معاك، مره اخرى ان شاء الله نمشي معاك. هذه جاتك صعيبه؟ اللي تقبلات المشغوليات ديالي وتقبلات بانني انا ما نقدرش نمشي، مرحبا، هذه كتصلح تبقى معايا في العلاقه. اللي ما تقبلاتش ما عندي ما ندير بها، هذه دخليها لدماغك. بالنسبه للبكاء، نهار غتولي تدافعي على راسك وتقولي توقفي بنادم عند حدو بالطريقه المؤدبه اللي قلت لك، لانك انت مازال ما وصلتيش لهذيك المرحله ديال بنادم فاش كيجي يزعبب عليك وتزعبي عليه انت، مازال ما وصلتيش ليها، خاصها مراحل. ملي غتبداي ديك الساعه تجاوبي ما غتبقايش تبكي. علاش؟ لانك انت كتبكي لان بالنسبه لك هذاك هو السلاح باش كتدافع على راسك. وانا شخصيا ما نكذبش عليك، انا دابا كانسانه نبدا نهضر مع شي وحده وتبدا تهرنن عليا ما كتعجبنيش تنقول مال هذه دابا مالها، قلتي لها شي كلمه عاديه كتبدا تبكي. يعني هذاك الدور ديال البكاء انا كنصحكم البنات كاع اللي فيها هذه القاعده غير تخدم على راسها، راه خايبه بزاف، راه كتخليك نتيا كتباني اكثر اجراما. علاش؟ نتيا ملي كثرت الحساسيه اللي فيك كيجي بنادم يقول لك مثلا شي كلمه ولا مثلا الهضره عنده شي شويه قاصحه، هو ما قال لك والو حتى كتبداي تبكي. تا بنادم هذا بحاط يا اختي كتبغي دير راسها زعما الضحيه، كردوك انت خايبه. تقدري انت فعلا ديرها هكاك، حيت كاينين شي نوعيات اخرى كتبغي ديما تلوح عليك الباطل، فانتيا وهذيك اللي كتلوح الباطل كتوليو سواء بحالك بحالها. البكاء ما كيحلش المشاكل، البكاء تيخليك تباني انسانه ضعيفه. ما نبكيش، البكاء كنبكيو فاش كتقصحي شي حاجه نيت لي صعيبه. اما شي حاجه اللي عاديه وبنادم كيهضر معايا تنجاوب حتى انا، مال بنادم كاع شنو زايدني زعما، راه ما زايد عليا والو، بحالي. يعني الانسان ما يحاولش يعطي للناس اكثر من القيمه ديالهم. شوفي الناس اللي كتلاقي معهم بحالك بحالهم، ما فايتينك بوالو، كيمرضوا كينعسوا كياكلوا كيشربوا كيخرجوا كيدخلوا كيخدموا عادي جدا. ما كاينش شي واحد اللي احسن من الاخر. دخلي هاد الهضره لراسك الا بغيتي تخرجي من هاد الحاله اللي انت فيها. نمشيو للكومونتير الاخر.
استاذتي ومعلمتي الاسرار في تبسيط الحياه. هاي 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 يا اختي على القافيه الله يحفظك حبيبه ديالي. والتعامل معها كيف ما كان حالها. احبك في الله، احبكن كلكن حبيباتي. تعلمت منك الكثير وبغيتك تقولي لي كيف اتعامل مع ابني عمره 9 سنوات. كيفاش نحيد ليه التلفازه والهاتف، والطريقه باش نحببه في الدراسه اكثر. هو ذكي ولكن الهاتف دا ليه التركيز ديالو، وملي كنهضر معاه كيتعكس معايا، كيبغي يدير غير اللي بغا وشكرا. غنبدا بالشق الاول ديال كيدير اللي بغا، غيبغي يدير اللي بغا. البنات ما تغلطوش، ولادنا فاش كيعارضونا ماشي حيت هما مساخين، حيت هما ريوسهم قاسحين وتيكونوا في الشخصيه ديالهم، خصوصا فاش كنهضروا على 9 10 11 12 وانتي طالعه وليتي كتهضري مع انسان مراهق، انسان باغي يفرض شخصيته، باغي يقول لك بانني انا كنعرف، بانني انا اللي كندير. هذا العادي. نهار كتقبلي هذه الفكره ما كتبقايش تعصبي. فاش كيبدا ولدك يدير لك انت فاهمه شنو باغي يوصل لك، وفاهمه الحاله اللي هو فيها، وفاهمه التغيرات اللي عنده هو في الجسم ديالو وفي النفسيه ديالو، فبالتالي كتكوني انسانه حكيمه. هذه اول شيء. ثاني شيء غندوزو الطابلت والتليفونات. شوفوا البنات، الطابلت والتليفون ما غاديش تقدري تحرمي ولدك، ما يمكنش، امبوسيبل. والا غتدخلي مع ولدك في متاهات اخرى، وغتكون هذيك هي النقطه ديال نهايه العلاقه معاه. علاش؟ حيت ماشي بوحدكم كاينين في هذا العالم، كاينين صحابو، كاينين ولاد عمامو، كاينين ولاد خوالو. كيشوف هذا عنده التليفون وهذا كيلعب، والا هو محروم. مازال ما كيفهمش الدري بانك بغيتي ليه مصلحته، مازال ما عارفش الخطوره ديال داكشي. هو كيقلب على المتعه اللحظيه ديال ديك الساعه، واللي بغى يوقع. فبالتالي الدري حتى هو نفس الشيء، ما كيفهمكش اش كتقولي ليه. اذا غنشد العصا من النص. اش غنقول ليه؟ شوف اولدي، بغيتي الطابليت نعطيها لك، غنعطيها لك نصف ساعه في اليوم فقط لا غير، والسبت نقدر نزيدو ساعه. علاش؟ انا مضطره. اللي مضطر يركب البحر كما كنقولوا، واخا فيه الخطوره ولكن هو مضطر، ما عنده فين يمشي. فبالتالي غنعطيه نص ساعه يوميا. ولكن يا راجل ديال ولكن هاد نص ساعه ما غتشدهاش حتى دير هاد الشروط هادو اللي قلت لك دابا انايا. غتقرا مزيان، دير التمارين ديالك، تكون مؤدب وما تردش الهضره، وكتولي نتيا هي اللي رابحه. شديتيه من الايد اللي بتوقعو كما كنقولوا. كيدير هاد الشيء كامل، كتعطيه الطابليت، دار شي حاجه ماشي هذيك كتحرميه من الطابليت. ها انت ولا عندك واحد السلاح في يديك. شتي الذكاء كيفاش داير؟ ماشي زعما انا ذكيه، ذكاء الخطه. كتولي هذاك السلاح اللي هو كنقاتلك به كتولي انت شاداه منه. اذا الدري كينضبط معاك، ولكن الا دار شي حاجه ما كتعطيش الطابليت، يبكي، ينقز، يجدب، يضرب، يدير اللي بغا يدير، ما غادي يشدهاش. ملي غادي يدير كاع داكشي ديالو في العشيه حتى لاخر الليل، يعني النهار سالا، يعني العشيه هذيك 8 د الليل سالا كلشي الواجبات ديالو، دوز النهار ديالو زوين. ديك الساعه كتمدي ليه الطابليت كنوع من المكافآت، وليس انه هو يشد الطابليت نهار كامل وانتيا مريضه. كنتمنى انا الميساج وصل لك، وان هاد الطريقه غتعتمديها وغتقولي لي الله يرحم لك الوالدين مجد. علاش؟ غتولي زمام الامور في يديك، ما تبقايش تعصبي. انت كدوري كتقولي درتي هذه سالينا، الطابليت ما كايناش، ها اللي ما ديرش، ها اللي ما ديرش، ها اللي ما ديرش، ها دير. هادو خصك تحترمهم باش تشد الطابليت في العشيه. صافي هادشي اللي كاين. والخاطر المراهقين راه ماشي بحال الدراري الصغار. الدري الصغار تحكميه، ولكن والله المراهق اللي حكمتي بالزز وبالعنف والله لا حكمتي. اما كتوجدي شي قنبله موقوته غتكبر وتخرج لك من يديك، اما انك ما غاديش تصنت لك وغتبقاي انت ديما مريضه بالاعصاب. هذا هو المشكل. هو عنده السفل باقي صغير، اما انت راه عندك 100 مطرقه في الراس. السؤال الاخر اختي مجده، بغيت نسولك واحد السؤال. راجلي ديما كيقول لي خصك تهزي معايا الهم لدوير الزمان، وهاد الايام كيقول لي ان شاء الله ملي ندير دار احسن من هادي غتسكني فيها انت والولاد. قلت ليه وانت؟ قال لي غندير مرة ثانيه. قلت لها شنو السبب؟ قال لي مهم كنحس بان ناقصني بزاف الاشياء، ولا تخاصمت مع شي وحده نمشي عند الثانيه. وكيبدا يضحك، وصراحه ما بقيتش عارفه كيفاش نتصرف معاه. جاوبيني الله يسلمك من كل شر. اولا العزيزه ديالي، هذا الراجل زوين بلا داكشي اللي كاين قالوا لك، شرح ملح، سلمني نضيف سلمك نضيف. احترمت اختي، هذا ماشي غضيضير، هذا ما غداش، هذا قال لك اش كاين. بنت الناس، هزي معايا دوير الزمان باش نبني الدار الزينه تسكني فيها انت، والاخرى القديمه غادي يعاود يصلحها باش يسكن فيها الاخرى. نقول لك اش غيوقع. اذا اش غديري نتيا؟ ما غتزيج مع دوير الزمان، اسمحي لي.
كولي وشربي ولبسي وطلعي في راسك، طلعي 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 طلعي. بعض الناس غيقول لها ويلي مش دار غير كيضحك معاها. شوف الحبيبه ديالي، نقول لك الكلمه فاش كتعاود مره وجوج وثلاثه والله ما ضحك، كنضحكوا مره فشحال، ماشي كل نهار جس النبض كنلوح لك الطعم. بلاتي شوفي غنتزوج غنتزوج غنتزوج، هل يعقل؟ بحال شي مراه كتجي عند راجلها وتقول لي شوف انا غير كبروا الدراري ونطلق منك، ما عندي ما ندير بك، غنمشي نشوف شي واحد ونسافر انا وياه. هذا ضحك. غيتقبلها الراجل؟ ما غيتقبلهاش، غيقول لها شوفي الباب الحباب من دابا، اش جالسه كتسني كبروا الدراري انا غنربيهم، يلاه خرجي في حالاتك. ما غيتقبلهاش. لكن بعض العائلات كيتقبلوا هادشي، كتسحب واش كيضحك. لا سمحي لي، هذا قال لك دير بروغرام في راسو، دير 2 ديور جديده غتسكني فيها انت والدراري، والقديمه غيعاود يصلحها وغيسكن فيها المره الاخرى، باش لا غضبتي قالك انت يمشي عند الاخرى ولا غضبات الاخرى. ايوا السيد صافي دير البروغرام ديالو. اذا شنو خاصني ندير؟ نتهلا في راسي، شوفي شي خديمه ولا شي مشروع ولا شي حاجه وسختي انت يعني يقول لك شي حاجه ضحكي، يقول لها ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يكون خير، يكون خير ان شاء الله يكون خير، احنا غاديين. تهلاي في راسك بزاف بزاف بزاف. حاولي ديري شي مشروع باش تدخلي منه فليسات. نهار يقول لك غنتزوج بالسيده وانت ما عجبكش شحال، غتقولي الله يعاون، واقفه على رجليك بصاليرك بخدمتك بالمشروع ديالك بماكلتك اللي كليتي مزيان وشرابك وكيفاش عشتي مزيانه وطهليتي في راسك. ما تبقايش تغني ظلامو. راه قلت لك راجلك مزيان، راه ما غدارش صاحبتي، قال لك الحقيقه تقبليها وخدمي على هادشي اللي قلت لك. اسمعي الجواب ديالي، ما تمشيش تبكي نزلي خنونتك ويجي الراجل وتقولي انا قالوا لي وفعلوا لي وتركوا لي، غيقول لك ويلي هبيله عاد نضحك معاك وغطيقي وما غديرش هادشي اللي قلت لك وني غيتزوج عليك. غتقولي شتي ما كانش عليا، كان عليا ندير. اذا جمعي راسك صافي، السيد راه قال لك اش كاين، قال لك اشنو كاين بالمفيد. جمعي راسك الحبيبه ديالي وديري هادشي اللي قلت لك. السلام عليكم حبيبتي الغزاله ماجده. قبل ان اطرح مشكلتي او سؤالي احببت ان اعبر عن حبي لك. كل حلقاتك دروس، علمتنا الكثير وما زلت، جعلها الله في ميزان حسناتك وجعلها رحمه لامك الغاليه، اللهم امين. حبيبتي انا عندي بنتي في عمرها 2 سنين، متعلقه بزاف بيا ومؤخرا اصبحت عنيده ودغيا كتبكي. المهم في العطله جات عندي اللوسه، ايوا كتلاحظ على بنتي وتبقى تنصحني، تقول لي خليها تبكي حتى تسكت، ما تبقايش تستجبي ليها حيت كدير لك الطبوحيط، وتقول لي انا ولدي ملي كان صغير كنت كنسد عليه في البيت حتى يسكت راسو. انا كنبقى نقول لها واخا. ما عرفتش اختي ماجده شنو الطريقه الصحيحه باش نتعامل مع هذه المواقف، مع العلم ان البنت مازال صغيره وملي كتبكي غالبا كتكون باغيه تنعس. وبغيت نخبرك واخا طولت عليك وسمحي لي، عندي ولدي الكبير عنده 14 سنه، حتى هو ملي كان صغير كانت عائله راجلي ديما ينتقدوه علاش كيبكي، علاش كتعاملي هكذا، ها كيفاش تصرفي. مرضوني لدرجه انني كنت كنتعصب وكنبقى نعنفو من الفقصه ديالهم لانني رضخت للاستفزاز ديالهم بلا ما نشعر. حبيبتي اشكرك على مجهوداتك معنا ودمت متالقه، احبكن ايضا العزيزات ديالي. انا اختي راه ما كاينش اللي قاهرني قد هاد الناس اللي كيديروا راسهم هما صعصع هما وعوع هما ضعضع هما بعبع. ما فهمتش اختي. هاد البنت اللي عندها 2 سنين ما كتنوض سنان، ما كتنوض دراس، ما كدرها كرشها، ما كيدرها راسها وما عارفاش تعبر. زعما ما فهمتش انا. دابا البنت كتبكي حيت كتبوحط، البنت ما لقات ما دير غير تبكي، عندها عامين باقا صغيره غتبكي، باقا صغيره ما عرفناش اش كيضرها، عندها تغيرات في الجسم ديالها. شتي الوليدات غير بغاو ينوضوا سنان وتشوفوا واش كيديروا، راه ما كينعسوا لا ليل لا نهار، كيضلوا يبكيو واخا ماشي مشكل. هاد اللوسه اختي هذه اللي كتجي كضيفه وكمنتقد في نفس الوقت، هذه بالنسبه لك طاقه سلبيه. انت غادي تهزي البنت وغتقول لها الغزاله الحبيبه ديالي، اللوسه الفنه، الغزاله اللي كنحماق عليها. دابا انت غير بينك وبين راسك قولي لي هاد البنيته راه باقا صغيره مازال صغيره، وراه تقدر تنوض سنينات، تقدر كدرها الكريشه، تقدر كدرها راسها، تقدر كدرها شي حاجه وحنا ما فراسناش. كيفاش خصني نسد عليها في البيت؟ بغيتيها تسطى وعلى يا اختي انا لاش كاينه كاع في هذه الحياه، انا لما نطلعش في بنتي ونهزها ونسكتها. علاش اختي اش كندير انا في هذه الدنيا؟ لا سمحي لي يا اختي، الا كنتي انت كتسدي على ولدك شغلك اختي هذاك، انا ما نسدش على بنتي وما حدي على قيد الحياه. اش هذا الهبال هذا؟ ولي استغفرت الله العلي العظيم. والامهات كيطيحوا في هذا الفخ، كيجي عندك واحد كيقول لك شي حاجه على بنتك كتنوضي تقتلي في بنتك وتقتلي في ولدك، والولد مسكين والبنت ما داروا والو، باقي صغاري ما عندهمش العقل. واحد كبير مسموم عليك باش يوصل لك السم ديالو، كيدوز لك الاولاد كيعيب فيهم، كتبدي تهزي داك السم اللي عطاك تخوي في ولادك. شوف الحبيبه ديالي، كل واحد كيربي ولادو كما بغى. نعطيو نصيحه ولكن النصيحه في حدود. الا كنت شي حاجه شفتها وانا متاكده منها نقولها، ابارسون كنخلي بنادم صافي، كل واحد راه عارف يربي، كل واحد وطريقته، كل واحد كيفاش كبر، كل واحد كيفاش كيفكر. انا
ماشي سوقي. لكن في نفس الوقت انا ما نخليش بنادم يمرضني، وخصوصا شي حد كيكون جالس معاك في الدار غيدوز معاك واحد المده، خاصك تبقاي لا مالو كيدير هكا، لا مالو علاش دار هكا، راه انسان حتى هو راه عنده احساس، حتى هو راه ما تيحملش كيبقى ينتقدو. ودابا ركزي معايا، قولها اللوسه العزيزه ركزي معايا، خلي عليك ولدي دابا، خلي عليك بنتي، ماشي مشكل، ماشي مشكل، انا عارفه الطريقه، غير خليها بشويه عليها، هضري معاها وانتيا ما كتعيريش اهتمام للهضره ديالها. هانتي كتقولي الدري دابا تبارك الله كبر عنده 14 سنه، تا هو كان صغير كان تيبكي. كاينين وليدات بكايين فراسكم، كاينين بكايين كيبقاو يبكيو بزاف يعني بواحد الطريقه بزاف كثيره. راه كل واحد التكوين ديالو، حنا ما غاديش نبأسوا حياتنا على قبل بنيته كتبكي، هذا ماشي مشكل، راه غادي نصبروا نهزوها شويه نحطوها شويه. ايوا علاش الام قال لك الجنه تحت اقدامها، كتصبر كتهز كتسوفري هادشي راه العادي. ما فهمتش انا هاد الناس اللي بغاو يردوا الدراري الصغار جالسين بحال الامانات. راه الدراري الصغار اللي تيكونوا جالسين بحال الامانات عندهم امراض خصهم يمشيو يتعالجوا، راه ما يمكنش. دائما ما تهزوش الموضوع وتشدوه وتكبروه وتديروا لا عادي. انا غنجاوبها نقول لها لا دابا تسكت غير خليها، اختي ما تسدش عليها في الباب، ولا اختي تسد عليها في الباب تسطانا ليا بنتي، انا اختي باقا حيه ورزق، الا ما عطاش لبنتي الحنان لما انا نعطيه. ايوا انت راه كنتي غلطه اختي كتسدي على ولدك اختي، ويلي قلبك ديال الحجر، سمحي لا انت ما كتعرفيش تربي، لا سمحي لي انا كنعرف نربي بطريقتي. حتى انا داكشي كتقولي دابا درتي لولدك انا ما جانيش تربيه، لا سمحي لي بكل بساطه، ما عندي ما نخسر. قالت لي 2 كلمات، قلت لها 3 كلمات، السلام عليكم بكل بساطه. سؤال اخر، انا بغيتك تنصحيني، راجلي بعيد عليا في بلاد اخرى والكلام بيناتنا قليل، كيسول فيا وفي ولادو صافي، انا بغيت شويه الاهتمام، ما عرفتش عييت معاه، قال لي انا هكا داير، ما عنديش مع التخربيق. واش الاهتمام والاحساس بالاخر هو تخربيق ولا شي حاجه زوينه؟ انا مرضت هو كيجي من العام للعام. السيد قالك داكشي بالنسبه لي تخربيق، الاهتمام تخربيق. اش مازال كتقلبي؟ اش غديري؟ اش غنديرو؟ غنديوها في ريوسنا ونديوها في وليداتنا، وداك التخربيق ما نبقاش غنفكر فيه حتى انا، غنتهلا في راسي، ناكل ونشرب ونلبس وندير سبور ونشوف شي هوايه، ولا كانت شي خديمه نقلب عليها غير باللي كان باش نخرج شي شويه نفوج ونعيش الحياه. الدنيا ما كتاخديش منها كلشي، ضروري شي حاجه تكون خاصك ولا بدا، حيت الكمال لله. وهكا زهرك داير انت تحتي في هذا الراجل اللي كيعتبر بان الاهتمام بالاخر، خصوصا الزوجه اللي بعيد عليها واللي هازه مسكينه المسؤوليه، بان هذاك الشيء تخربيق. بين لك بانه هكا كيفكر، ما تبقايش تمرضي راسك وما تعصبيش راسك، لان راه عصبتي راسك انت اللي غتهرمي وانت اللي غتعصبي، حيت بالنسبه ليه هو داكشي ماشي مشكل، ولكن انت واخداه كانه مشكل متقلك على كتافك. لا، انا محتاجه لصحتي باش نبقى واقفه، محتاجه لوليداتي، متهلا في راسي ونميك، ما باقيش نقول ليه هاد الهضره. الا درتي هاد الشيء ممكن انه هو يولي يهتم بك. شوفكم مهليه في راسك، واحد الانسانه منطلقه مهليه في وليدات، عيط لك تلقاك ضاحكه ماشي معبسه وعايشه الحياه، ديك الساعه بغى يامن بان ماشي تخربيق ويكون عادي مزيان، داكشي اللي بغينا، بقى عايش في داكشي اللي كيقول بانه تخربيق، انا ما ضيعتش حياتي. فكري مزيان في النفسيه ديالك وفي الحياه ديالك، راه ممكن 20 سنه تضيع عليك من يديك بسبب اشياء تتسنيها من انسان اخر هو لا يفكر في ذلك. هو بالنسبه لي شنو هو الزواج؟ جلسي راه كنصيفطك ما تاكلي وما تشربي وراه كيسكنوا شاد الدراري صافي سالينا. كاينين الناس كيفكروا بهذه الطريقه، ما غاديش يتبدل على قبلك، حيت هو هذا التفكير مسلكو. اذا انت انا غندير داكشي مسلكني، ناكل نشرب نتهلا في راسي، نخرج مع وليداتي نتهلا فيهم، نشوف مستقبلهم وبخير الحمد لله، نهزها من الخفاف، نعيش بايجابيه. ملي يجي نسافر نخرج مع وليداتي وداكشي مشى تخربيق صافي انا مقابله وليداتي. هادشي اللي كاين العزيزه ديالي. البنات نمشيو للكوزينه نصاوبوا الحليوه اللي غزاله ورائعه. الا عجباتك دير لي لايك وكومونتير وبارطاجي، وما تنسيش الحبيبه ديالي هذا الشيء كامل اللي قلت لك، وتاكدي بان اي حاجه كنديرها معك في الكوزينه فهي ناجحه 100%. البنات غنصاوبوا كيكات الميريندينا. المهم ميريندينا بالنسبه للبنات اللي ما كاينينش في المغرب، واحد الكيك اللي تيتباع غير صغير في باكيه حمراء، ولكن واحد البنه فيه يا سلام رائع جدا. المهم غادي تجربوا هذه الوصفه وغادي تقول لي بان ماجده راه ميريندينا محطوطه سهله ماهله ما كاينش بحالها. المهم نقول لكم المقادير بعدا. هو الاول عندي البنات 2 بيضات هنايا، عندي واحد كاس ديال السكر صغيره البنات لان انا باقي غادي نستعملوا شويه السكر كلاصي وشويه ديال الكاكاو، عندي كاس ديال الحليب يكون بحراره المطبخ، عندي فاني، عندي الزيت،
عندي الخل، عندي الخميره، جوج خمارات ديال المغرب وحده ديال اسبانيا، يعني فئه 15 غرام اللي عندي هنايا، وعندي الكاكاو والدقيقه البنات حسب الخليط. المهم غادي نكحل هذا الشيء باش نخدم معكم هاد المقادير هادو. وهذا الشيء البنات راه خافه نزربن، يعني غادي نطحنوا كلشي هذا الشيء في المولينكس. البنات طحنا دابا كلشي هذا الشيء غادي نخويه في واحد لو بول باش نخدموه. الخليط ولا ابيض، الدقيقه البنات حسب الخليط، غير هو ما يكونش البنات عاقد بحال الكيكه العاديه، لا خاصو يجينا شويه جاري. البنات هو قوام الخليط كيفاش داير، شفتوا ما تجيش عاقده بحال الكيكه، لا. من بعد غادي نزيدو الخماره، صافي، وغادي نحركوها والخليط هو ولا واجد عندنا. اخر حاجه غادي نزيدوها هي الخل، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الخل باش كيجينا فتي ومفشفش بحال الميريندينا. صافي البنات الخليط ديالنا هو ولا واجد. البنات عندي هنا المول، بغيت ندير هنا في مول مربع، جبت هذا الفران راني دايره يسخن. غنحاول البنات نقسم هذا الخليط على 3، 1 2 3. المهم انا غادي ندير النص يعني الثلث الاول، صافي ها هو، وغنخلي الثلثين الاخرين من بعد حتى نخرج هذه من الفران. غادي ندخلها نشعل عليها من الفوق ولتحت البنات، ماشي غير الفوق ولا ماشي غير لتحت، الفوق ولتحت. نحاول نصاوب هاد الطبقه مزيان ديال الكاكاو، ها هي، ومعلقه عامره مزيان ديال السكر كلاصي. السكر كلاصي سنيده مطحونه بالنسبه للبنات اللي ماشي مغربيات، لا تقولوا لي شي سميه اخرى يجيو لي التعليق. صافي البنات غادي نحرك هذا الشيء هكا مزيان كما كتشوفوا، غادي نحرك هذا الشيء هكا مزيان كما كتشوفوا، وغادي نخويه في هذا الغربال هذا، نخوي واحد شويه صافي. وغادي نبدا ندوز هنا واحد الطبقه ديال الكاكاو بحال هكا، صافي نعمرها مزيان وغادي ندخلها للفران ونتلاقاو من بعد. هي شويه البنات دغيا 5 دقائق كطيب هاد لاباط الاولى. البنات سمحوا لي هاد الشوكولاط هذا ما ديريش حتى تخرجي هذيك تديري لاباط وتبان لك طابت وعاد خرجي وديري. علاش؟ باش تبان لك الحموريه. انا درتها لحقاش عارفه القياس ديالها بان غادي تحمر، صافي 7 دقائق هكاك صافي كتحمر. ما علينا. دابا غادي ندير الطبقه الثانيه فوق منها، اللي ما كتعرفش تقسم البنات تقسم على 3 زليفات صافي. ونسرح بالمعلقه. دابا صافي غنشعل عليها غير من الفوق البنات، صافي الفوق فقط. ندخلها ثاني للفران ونتلاقاو من بعد. ها انتم البنات علاش قلت لكم قبيله خليوها باش تعرفوها، البنات اللي ما عمرهم داروا ميريندينا باش تعرفوا بانها صافي طابت. انا حيت عارفه قياسها ماشي مشكل. مهم غنهز الخليط تاع السكر كلاصي وديال الكاكاو وغادي ندوزو عاوتاني فوق لاباط كاخر طبقه. غادي ندير دابا نحاول نعمر كلشي البنات باش ما يبقاوش ليا الجناب. غادي نديرو اخر طبقه دابا البنات اللي بقات لينا ونوزعوها بطريقه هكا باش تسهل لينا.
على ما توجد لينا البنات غنصاوبوا راس الشوكولا المعتمده، غنخليها حتى هي شويه جاريه ما تكونش عاقده بزاف بحال داك النهار. عندي هنا نصيص كاس ديال الحليب، نصيص كاس ديال الزيت، هنا عندي سنيده البنات واحد ربيع كاس لانني غنزيد شويه داك اللي شاط ليا داك السكر كلاصي مع الكاكاو. وهنا غادي نزيد عاوتاني داك نصيص كاس ديال الكاكاو، خلطتهم بجوج هنايا، خلطتهم هنا سنيده مع صافي وغادي نطحنهم. انا راه ما بغيتهاش عاقده بزاف البنات باش تقدني الكيك ديالي، الا درتيها عاقده غادي يخصك بزاف ديال الكميه. البنات خرجنا الحليوه ديالتنا، دابا غادي نحيدوها من المول ديالها. البنات خديتو هاد الشبيكه هذه كتسهل عليكم الشوكولات. الا ما عندكش ماشي مشكل ديرها غير بيديك بشي طبسيل ولا شي حاجه، المهم هذه كتسهل عليك المأموريه كما كنقولوا. كيكه الميريندينا ها هي ولات واجده، كتجي تبارك الله زوينه. انا البنات راه ما زوقتهاش بهذوك الاختياطات لان ما عنديش الوقت، عندي بزاف ما يدار. وشوفوا تبارك الله خرجت ليا ما شاء الله، راه طريفات تبارك الله وصل عندي، راه فيهم ما يتكال. الا بغيتي تزوقيها كامله وتعمرها بالشكلاط وديك الساعه تبقاي تقطعيها طريفات تجيك اكثر سهوله، صافي ماشي مشكل. المهم انت واللي بغيتي، واخا ما ديريش فيها كاع الشكلاط كتجي زوينه البنات، كتجي غزاله، كتجي فنه، كتجي رائعه جدا وكتجي عاليه تبارك الله. وعاد داك المذاق ديال الشكلاط في الداخل ديال الكاكاو تيزيدها واحد البنه. المهم بنات ميريندينا ومحطوطه، انا قطع لكم واحد الطريفه باش تشوفوها كيفاش جات. بسم الله. هانتوما البنات شوفي ما شاء الله، ها انت اختي، ها انت شوفي، ضربي لي على التعليكه وضربي لي على الخطوطه ديال ميريندينا اختي. شوفي تبارك الله كيفاش كتجي ما شاء الله، غزاله وزوينه، وليدات غياكلوها. وحتى اللي عزيز عليهم ولا وليدات عزيز عليهم داكشي د الحلاوه تصاوبي لهم شي حاجه في الدار عارفه اشنو فيها، كتجي رطبه، كتجي فتيه، كتجي غزاله بالصحه والراحه. الحلقه ديالتنا وصلت النهايه ديالها. نقول لكم البنات لا احزنكن الله ولا اراكن باسا، وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. رحم الله امي ورحم الله جميع موتى المسلمين والمسلمات. احبكن في الله. نلتقي في حلقه مقبله بحول الله، والى اللقاء.